ليه معظم الناس مش بتوصل لجسمها المثالي رغم ان هي بتاكل كويس وبتتمرن كويس؟ السبب باختصار هو انه الاكل الكويس والتمرين الكويس عند الشخص العادي غالبا بيكون مختلف تماما عن اللي الجسم محتاجه فعلا عشان يتغير. الموضوع مش موضوع اكل صحي وحركه، لكنه علم يعتمد على عوامل كتير. زي فخ الاكل. معظم الناس فاكره ان الاكل الكويس معناه اكل صحي زي الفاكهه والمكسرات وزيت الزيتون، لكن بينسوا الكميات. السعرات الحراريه هي الملك. لكن لو كميات اكبر من احتياجك وزنك هيزيد او هيفضل ثابت. في عوامل محدش بياخد باله منها بتهدم كل مجهودك في الاكل. لو نومك اقل من 6 ساعات او 7 ساعات جسمك مش هيعمل استشفاء. قله النوم بتسبب توتر اعلى وشهيه مفتوحه للسكريات، وكمان بتأثر على بناء العضلات. والخلاصة الناس مش بتوصل للنتيجة لأنهم بيشتغلوا بالاجتهاد مش بالذكاء. لازم تكون التغذيه محسوبه سعرات وبروتين ومناسبة للهدف. لازم يكون في تطور مستمر وشدة كافية. النوم والراحة ليهم أولوية زي التمرين بالظبط. ودي كانت معلومة النهاردة. اشوفكم على خير.